السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وأحوالكم طيبة. اليوم إن شاء الله فيديو جديد، إن شاء الله اليوم غادي نشارك معكم تشيز كيك اللي كيجي أكثر من رائع. النكهة ديال الحامض النعناع الكيوي شي حاجة اللي هي رائعة، أكيد إلا جربتوها غادي تعجبكم. كيجي لذيذ بزاف وبطريقة سهلة، شرح مبسط. اليوم إن شاء الله غادي نقدمو لكم على طريقتين، نخليكم مع المقادير والطريقة ديال التحضير ولا ممتعة. المقادير عندي 200 غرام ديال البسكوي سبيكولوز، وعندي 75 غرام ديال الزبده دائبه، عندي 90 غرام ديال السكر سنيده، نص حامضه يعني معصوره، وجوج قشور ديال الحامض، يعني الحامض اللي تيكون خضر على هذا الشكل هذا. عندي 450 ديال الماسكاربون، وعندي 25 سنتيلتر ديال الكريمه اللي كتكون اونتيير باش كنخص نديرو لا شونتي، انا دايرها في الثلاجه تبرد. وعندي ورقه واحده ديال لا جيلاتين، هذه غادي نديروها مع الكريمه ديال الماسكاربون وشونتي. بالنسبه للكلاصاج عندي جوج عصير ديال الليمونات الحامض، يعني الليمون حامض الاخضر تعطي واحد النكهه رائعه. 120 غرام ديال الماء، و 30 غرام ديال السكر سنيده، وجوج ورقات ديال لا جيلاتين. هذا بالنسبه للكلاصاج او لا جولي ديال الحامض. باش غادي نزينوا الكاطو ديالنا، وغادي نحتاج الكيوي. الكيوي اختياري، بغيتو ديروه ما ديروش، المهم انا عندي كيوي، بغيت نديرها بالكيوي مع الحامض كي يتواتاو مزيان. وعندي السيرو ديال النعناع اللي كنخلطو مع الماء، غادي نديرو باش ننكه به وباش يعطيني واحد اللون اللي هو اخضر. اول حاجه اشنو غادي نديرو، غادي نطحن البسكوي ديالي وانتم معايا. وهنا غادي نضيف عليه 75 غرام ديال الزبده اللي هي دايبه، وغادي نخلطو في الروبو. وهذا هو القوام اللي كنحصلوا عليه. من بعد شنو كندير، كنكون مجد التبسيط ديالي او لو بلا، كنكون دايره له هذاك السو غاتو او لا سو بلا، وواحد الاطار اللي هو دائري غادي ندير فيه البسكوي ديالي، وغادي نحاول نوزعو مزيان على المول ونفيكسيه مزيان بالعشق. يعني خاصنا نبقاو نسرحوا فيه تيتفيكسا لينا، كيقبط لينا الفورمه ديال المول. من بعد غادي ندخلو للثلاجه ان شاء الله واحد نص ساعه، وندوزو مع تتمه الوصفه ان شاء الله. انا اول حاجه شنو غادي ندير، غناخذ هاد الورقه ديال لا جيلاتين، غادي نديرها في الماء اللي تيكون هو بارد حتى يعني تطلق ليا. ومن هنا غادي ناخذ نص عصيره حامضه نديرها كتسخن. منين غتسخن ليا هاد نصف عصيره حامضه، غادي نعصر هاد الورقه ديال لا جيلاتين نديرها على العصير ديال الحامض، وواحد المعلقه ديال السيرو ديال النعناع باش يجينا الكاطو ديالنا جبين. عاد ندوزو ان شاء الله نصاوبوا الكريمه ديال الماسكاربون. صافي، غادي نخليه يبرد على جنب، وغادي نضيفو على الكريمه ديال الماسكاربون. هنا غادي ناخذ لو ماسكاربون ديالي. واحد نصيحه، هاد الماسكاربون هذا ملي تبغيو تحيدوه من لابواط ايفيتيو باش تاخذوا الماء اللي كيكون فيه، حيت تيكون الماء في القاع ديال لابواط. حاولوا انكم تهزوا بالعاشقه وديروا اتونسيون ما تاخذوش الماء. حنا ما عندناش الغرض ان باش ناخذوا الماء، ناخذوا غير لو ماسكاربون. غادي ندير معاها 90 غرام ديال السكر سنيده، وجوج قشور ديال الليمون الحامض تيكون خضر، بيان سور الحامض تتغسلوه مزيان. صافي، وغادي نخدم هاد الماسكاربون مع هاد السكر سنيده والقشور ديال الحامض حتى تذوب ليا السنيده مزيان وانتم معايا. ملي طلقتها مزيان دابا غادي نضيف عليها العصير ديال الحامض اللي درت معاه لا جيلاتين وشويه سيرو ديال نكهه النعناع.
طلع منه واحد رائحه اش غنقول لكم رائعه ديال الحامض، القشور ديال الحامض. تنعرفوا هذا الحامض اللي تكون خضر تكون فيه نكهه مجهده. شوفوا دابا غادي نضيف عليه لا كريم شونتي، وهنا غادي نبدا نضيف الكريمه ديال الشونتي غير بشويه بشويه. هنا غادي نخلط كلشي في دقه واحده على هذه الطريقه. شوفوا معايا. ومن بعد الكريمه اللي تبقات عندي غنحاول نضيفها بلا ما نطيحوا لاباغي باش تبقى عندنا الكريمه ديالتنا قابطه. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو باش نمونطيو الكاطو ديالنا. الكيوي انا قطعته شرائح دائريه وجدته، وعندي طريفات صغار ديال الكيوي بلا ما نضيعهم، يعني غنستعملهم. من بعد تناخذ الكيوي اللي قطعته شرائح دائريه وتنبقى نلبسو الليمون ديالي، تنكملو توغ كامل وكنفيكسيهم وحده مع وحده باش من بعد كنديرو الكريمه كتقبط لينا. هنا غندير نصف الكميه ديال الكريمه ونوزعها مزيان على الليمون ديالي، ونحاول نفيكسيها مزيان على الكيوي باش ما يبوزش ياخذ لينا الفورمه ديال الليمون. من بعد غادي نضيف دوك الطريفات لي شاطوريه الصغار ديال الكيوي، نغطي بالكميه الثانيه اللي بقات عندي ديال الكريمه، ندخلها للكونجيلاتور واحد نص ساعه او لا ساعتين كما قلنا في الثلاجه حتى تقبط لينا مزيان، ونجو ان شاء الله نشوفوا الطريقه ديال الكلاصاج. هنا غادي نصوب الكلاصاج ديالي. غادي ناخذ الكاسرول غندير فيها الماء الحامض وغندير فيها السكر سنيده وغندير كلشي على النار حتى كيسخن مزيان. دوب لنا الزبده عاد ندوزو ان شاء الله نزيدو عليهم الورق ديال لاجيلاتين. هنا غادي نضيف لاجيلاتين على الحامض والماء من بعد ما سخنوا ليا، ونخلط مزيان. من بعد نضيف عليهم السيرو ديال النعناع ونخليهم حتى يدفاو ليا، ندخلهم الثلاجه عاد ندوزو ان شاء الله نكلاصيو الكاطو ديالنا. وهنا ان شاء الله من بعد ما بردات لي الحلوه مزيان خاصها تكون بارده، عادي غندير عليها السيرو. كيف ما تنقول لكم دائما حاولوا نهزوا المول الا كان عندكم قصير باش ما ديروا السيرو ما يسيحش لكم. صافي غادي نرجعها للثلاجه تتقبط مزيان واحد نص ساعه، ومن بعد ان شاء الله نتلاقاو مع التقديم النهائي وتشوفوا كيفاش كيجي الكاطو ديالنا. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو من بعد ما كملت التزيين بشرائح ديال الكيوي قطعته على النص وزينت به الكاطو ديالي. وريقات ديال النعناع داك لو كلاصاج كيتفيكس عليه كيجي فيه واحد المنظر واحد اللون اللي هو رائع. هذا المذاق ما نقولش لكم اكيد الا جربتوه غادي يعجبكم. كنعرفوا النكهه ديال النعناع ومع الحامض كيجي شي حاجه اللي هي رائعه. صدقوني تنقدموا لكم بالصحه والراحه. الا عجبتكم الوصفه ديال اليوم ما تبخلوش عليا ديروا لايك للفيديو، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، اشتركوا في القناه، فعلوا الجرس باش توصلوا كل ما هو جديد ان شاء الله. وانا بدوري تنقدم لكم بالصحه والراحه وتنقول لكم الى اللقاء مع وصفه اخرى. خليكم في امان الله، بسلامه عليكم.